السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو لا كوريكسيون د ليكزامان دو ستاتيستيك ديسكريبتيف 2020 جروب ا اس. عندنا ليكزامان فيه دو بارتي 1 و بارتي 2، غنخدموهم جوج بيهم في هذا الفيديو ان شاء الله. دونك غنبداو بارتي 1. عندنا soit la réparation des ouvriers d'un PME en fonction de leur salaire annuel. Les données sont regroupées dans nos tableaux ci-dessus. يعني soit la réparation des ouvriers عملوا واحد التوزيع ديال العمال ديال واحد petite moyenne entreprise بدلالة السالير annuel ديالو، بدلالة الراتب السنوي ديالو، والمعلومات اللي جمعوها موجودة في هذا الجدول اللي محطوط عندنا لي سالير en milliers de درهم، يعني راتب en milliers بالآلاف ديال الدرهم. وعندنا l'effectif des personnes. دونك عندنا من 8,000 شحال د الناس كيتخلصوا 20، من 20,000 حتى 30,000 30 بيرسون، يعني 30 اوفريي، من 30 60 45 حتى من 130 حتى 160 5. والطوطال ديال ليفيكتيف هي 130. دونك في الطوطال عندنا 130 اوفريي. السؤال الاول قال لك représenter graphiquement la population étudiée. Donc خاصنا نعملو la représentation graphique. اول حاجه خاصنا نلاحظوها بالنسبه ل représentation graphique هي AI، هي لي سونتر واش ايغال او لا ماشي ايغال. السونتر شنو هو الكبير هي لا بون سوبيريور ناقص لا بون انفيريور. مثلا 20 ناقص 8 غتعطيني 12، 30 ناقص 20 غتعطيني 10، 60 ناقص 30 غتعطيني 30. دونك ماشي ايكال. ملي غنمشيو نعملو ريبريزونطاسيون غرافيك ما نمثلش هادو 20 30 45 10 12 8 5، لا خاصني نحسب واحد ان اي جديده، ان اي كوريجي. ان اي كنقصد بها هي ليفيكتيف. دونك مادام لي سونتر ماشي ايغو، ماشي قد كنحسبوا لي افيكتيف كوريجي، ان اي كوريجي. الا كانوا ايغو، الا كانوا قد بعضهم كنا غنمثلو ان اي عاديه، هادو 20 30 45 10. دونك نحسبوا ان اي كوريجي. عندنا جدول كيتكتب على هذا الشكل. نشوفوا الجهه اليسريه، اما الجهه اليمنيه احتاجوها في الاسئله اللي ماشيين وغنرجعوا لها. عندنا اكس اي هي الكاركتر اللي حنا كندرسوها، اللي هي لو سالير انويل ديال 130 اوفريي. اكس اي هي الكاركتر كننزلو القيم ديالها من 8 ل 20، من 20 30 30 60. ان اي هو ليفيكتيف، القيمه ديالو 20 30 شحال ما عندنا في الجدول كنكتبو. كنحسبوا اي لي سونتر، يعني بالنسبه المجال الاول 20 ناقص 8 12، المجال الثاني 30 ناقص 20 10، المجال الثالث 60 ناقص 30 30، المجال الرابع 80 ناقص 60 20 الى اخره. من السونتر ديال اي ديال 130 160 هي 160 ناقص 130 هي 30. ان اي كوريجي شنو هي العلاقه ديالها؟ هي ان اي مقسومه على اي، ان اي مقسومه على اي. غنمشيو نحسبوا كل وحده. 20 مقسوم على 12 تعطيني 1.67، 30 مقسوم على 10 3، 45 مقسوم على 30 1.5، 10 مقسوم على 20 0.5، وحنا ماشيين حتى 5 مقسوم على 30 0.16. دونك هاد ان اي كوريجي اللي انا حسبتها هي اللي غادي نعمل لها الريبريزونطاسيون غرافيك. ريبريزونطاسيون غرافيك ديالي فيها افاصيل و اراتب. بالنسبه للافاصيل كنمثلو الكاركتر،
كنمثلو الكاركتير، وبالنسبة للأراتيف كنمثلو ليفيكتيف. بالنسبة للأفاصيل تمشينا ب20 20 40 60 80 100 120 140 160 حيت حنا الطوبي عندنا 160. وبالنسبة ليفيكتيف تمشينا ب0.4 0.4 0.8 1.2 1.6 2.4 2.8 3.2. دونك من المجال الاول غادي نمثلو اونبار يعني بالاعمده، غنمثلو اعمده، عمود ملصق حداه عمود ملصق حداه عمود وحنا ماشي حتى الاخر. بالنسبه ولكن خصنا نحترمو القيم اللي عندنا في اكس اي. مثلا عندي اكس اي من 8 ل20، غنشوف من 8 حتى 20 ونمثلو ب1.67. 1.67 يعني يجيني فوق 1.6. غنمثلو عمود من 8 حتى 20. العمود اللي موراه من 20 ل 30، من 20 حتى 30 30 جات في الوسط، من 20 ل 40. دونك كنمشي نفوسط من 20 ل 40 وكنرسم عمود من 20 ل 30. ان ايكوريجي ديالو هي 3، ان ايكوريجي ديالو هي 3 يعني من 2.8 حتى 3.2 عتجي في الوسط. 3 عتجي في وسط من 2.8 حتى 3.2 بالنسبة ل المجال الثالث من 30 ل 60 وإن إيكوريجي 1.5. دونك غنمشي ل60 ونمشي 1.5 عتجي تحت 1.6. دونك غنرسم العمود من السقف آخر. عاوتاني من 60 ل 80 0.5، غنمشي من 60 ل 80 وعندي 0.5 فوق 0.4 وغنرسم عمود من السقف آخر. من 80 ل 90 1.2. عاوتاني من 80 ل 90 90 جات فوسط من 100 ل 80 وغادي نرسم عمود بحيث ان ايكوريجي ديالو هي 1.2 الى اخره. من 90 ل 130 90 ل 130 130 جات فوسط 120 140. غنرسم عمود من السقف اخر من السقف في اللي حدا على الجهه اليسار. 0.2 جات في وسط قل من 0.4 جات في وسط من 0 حتى 0.4. دونك عندي 0.2 من 90 حتى 130 وبقات لي الاخرانيه من 130 حتى 160 من 130 حتى 160 وإن إيكوريجي ديالو 0.16 0.16 قل بشوية من 0.2. دونك كنكونو سالينا الريبريزونطاسيون غرافيك ديالنا، يعني كنمثلو اللي عندنا موجود في المعطيات مع احترام المقياس اللي عملنا في كاركتير و إن. وكنزيدو العنوان الفوقي اللي هي ريبريزونطاسيون غرافيك دي زيفيكتيف. حنايا مثلنا ليفيكتيف اللي هي ان اي. نقدروا مثلا يكون مطلوب منا في الامتحان ولا في لي زيكسيرسيس نمثلو الفريكونس، يعني اف اي ولا فريكونس كيميلي ولا ان اي كيميلي يعني افكتيف كيميلي، يعني على حسب شنو حنايا كنمثلو. دونك ندوزو كيسيون ثاني قالك ديتيرميني لا فالور دي سالير موين اي انتربريتي. دونك دابا خصنا نحسبو اكس بار. اول حاجه اكس بار كتكتب لي على شكل سيغما ديال سي اي مضروبه في ان اي على ان توتال. سي اي شنو هو مثلا لو كانت عندنا كاركتير على شكل ديسكري يعني على شكل اعداد كنا غنشبرو اكس اي مضروبه في ان اي،
ولكن انا عندي كاركتر على شكل مجال، دونك غنشبرو الماركاز ديال ديك المجال هو اللي غادي نضربوه في ان اي. دونك سي اي مضروبه في ان اي الكل على ان توتال، السيغما ديال سي اي في ان اي على ان توتال. نرجعو للجدول. اول حاجه غنزيدو الخانه ديال سي اي. سي اي شنو هي؟ قلنا هي المركز ديال المجال. بالنسبه للمجال الاول من 28، السي اي ديالو هي 20 زائد 8 على 2 اللي هي تعطيني 14. المجال الثاني 30 زائد 20 الكل على 2، يعني هي 30 زائد 20 تعطيني 50، نقسمها على 2 تعطيني 25. 30 و 60 هي 60 زائد 30 الكل على 2 غتعطيني 45. وهنا مشات اخر مجال ان اف سي اي، غادي نضرب ان اي مضروبه في سي اي، و ان اي هي ان اي الاولانيه ماشي ان اي كوريجي، يعني هي 20 30 45 هي هادي دونك بالنسبه للسطر الاول كنعملو 20 مضروبه في 14 280، 30 مضروبه في 25 750، 45 مضروبه في 45 2025، 10 مضروبه في 70 700، 12 مضروبه في 85 1020، 8 مضروبه في 110 880، 5 مضروبه في 145 725. وتحت منهم كنكتب المجموع ديالو اللي هي 280 زائد 750 زائد 2025 زائد 725 باش كيخرج لي المجموع اللي هو سيغما اللي هو 600 و 380. السيغما ديال سي اي في ان اي هي خرجت لي 600 و 380. غادي نضربها في ألف حيت انا عندي الصالير اون ميلي دو درهم، يعني ضروري بالالاف، خاصني ضروري نرجع ديك مضروبه في ألف على ان توتال اللي هي 130 اوفري. عطاتيني 6380 قسمت على 130 غادي تعطيني 49.076 نضرب في ألف غادي تعطيني 49,076.92. هذه هي اكس بار. بالنسبه للانتربريتاسيون كنهزو ديك اكس بار اللي عندنا 49,076.92 et le salaire moyen de 130 ouvriers هو راتب moyen de 130 ouvriers. déterminer سؤال 3 كيقولك déterminer la valeur du salaire médian et interprété. دابا الميديان اول حاجه نشوف العلاقه ديالها. الميديان عندها جوج علاقات، نقدروا نحسبوها بليفيكتيف ونقدروا نحسبوها بان افيكتيف كيميلي ولا الفريكونس كيميلي. العلاقه انا غادي نستعمل ان شاء الله في هذا الفيديو بالنسبه للافيكتيف كيميلي. ام او الميديان كتساوي لا بون انفيريور زائد ان على جوج ان كبيره على جوج ان كبيره كنقصد بها هي 130 ناقص ان كبيره اي ناقص واحد هذه كنقصد بها ليفيكتيف كيميلي الكل على ان اي مضروبه في لا بون سوبيريور ناقص لا بون انفيريور. اول حاجه نحسبوا ان كبيره على جوج. ان كبيره على جوج هي 130 على جوج. 130 الى قسمتها على جوج غادي تعطيني 65. سمعوني مزيان، اول حاجه كنحسبوا ان كبيره على جوج يعني 130 على جوج غادي تعطيني 65. بالنسبه للجدول كنمشيو كنحسبوا
NI plus يعني l'effectif cumulé croissant. كنشبرو عندي NI هي 20 30 45 10. الأولاني عنده 20 كنحطلو 20. الأولاني كنشبروه كيف ما هو كنحطو 20. دابا كنبقى نزيد 20 زائد 30 غتعطيني 50 كنكتبها. 50 زائد 45 50 كنزيدو لديك 45 ديال السطر الثالث كتعطيني 95. هاد 95 غنزيدو لها 10 ديال NI ديال من 60 ل 80 غادي تعطيني 105. 105 غنزيدو لها 12 غادي تعطيني 117. 117 غنزيدو لها 8 غتعطيني 125. كنبقى ديك 20 كنزلها كيف ما هي كنبقى نزيد 20 زائد 30 كنزل 50. 50 زائد 45 كنزل 95. 95 زائد 10 حتى الاخر. ملي غنزيد اخر عدد خصني نجبر ان كبيره ديالي اللي هي 130. دونك حنايا عملنا ليفيكتيف كيميلي كرواسونت. كنا حسبنا ان كبيره على جوج اللي هي 130 على جوج اللي هي 65. 65 كنشوفو اول عدد في ان اي كوري في ان اي ليفيكتيف كيميلي كرواسونت. اول عدد فاتلي 65. عندي 20 50 50 قائمة 65 95 فاتلي 65 يعني هاد 95 هو أول عدد فاتلي 65. يعني هاد السطر هو اللي غادي نستعملو ان ايديالو غنستعملو لابون سيبيريور لابون انفيريور غنستعمل هاد المجال 30 60 هو هذا اللي غنستعمل. المهم غنبقى نشوف في هاد السطر اللي فيه 95 اللي انا مدورالو على 95. العلاقه ديالي شنو كتقول؟ لابون انفيريور غنرجع عندك السطر ونشوف لابون انفيريور. لابون انفيريور هي كتكون في المجال هي القيمه الادنى ديال داك المجال اللي هي 30. كنزلو 30 زائد 30 زائد ان على جوج يعني 130 على جوج قلنا 65 ناقص ان اي ناقص واحد. ان كبيرة اي ناقص واحد كنقصد بها ليفيكتيف كيميلي كرواسونت ماشي ديك اي ناقص واحد اللي قبل منا ليفيكتيف كيميلي اللي قبل منا القيمة ديالو 50. دونك كنزل 50 ناقص 50 على ان اي ديالو. ان اي ماشي ان كبيره ماشي كيميلي ان عاديه. كنمشي نديك السطر اللي فيه 95 كنرجع حتى لان اي جبرت هي 45 كنهزها ونكتبها مقسومه على 45 مضروبه في لابون سيبيريور ناقص لابون انفيريور. لابون انفيريور قلنا هي 30 وبالنسبة للسيبيريور هي 60 هي كبيرة. الكل مضروب في ألف حيت عندي مليون دو درهم. دونك كنحسبو بماكينة كتخرج لي الميديان كتساوي لي 40,000 درهم. بالنسبة للانتربريتاسيون شنو كنكتبو 40,000 إلو سالير ميديان. شنو كتعني لي بلي 50% دي زوفريي او ان سالير بلي دو 40,000 درهم و 50% دي زوفريي او ان سالير موان دو 40,000 درهم. يعني 50% النص ديال لي زوفريي عندهم سالير كتر من 40,000 درهم بلي دو 40,000 درهم و 50% دي زوفريي و 50% ديال لي زوفريي عندهم سالير قل موان دو قل من 40,000. هذه هي
اللي كتعني لي الميديان. ديتيرميني بالنسبة للسؤال 4 ديتيرميني الميديان حددناها. سؤال 4 قالك كالكولي لو مود اي انتربريتي. وصلنا دابا السؤال رقم 4. نشوفوا العلاقة د لو مود. عاد نرجعو للجدول ونشوفوا المعطيات اللي غنديو منها. لو مود ام زيرو تحت منا ام كتساوي لي لابون انفيريور زائد دي واحد على دي واحد زائد دي جوج مضروبة في لابون سوبيريور ناقص لابون انفيريور. بالنسبة للمود كنمشيو للجدول. اول حاجة بالنسبة للمود كنستعملو ان اي كوريجي. ان اي كوريجي كنستعملوها في جوج الحاجات باش نحسبو لو مود وباش باش نعملو ريبريزونطاسيون غرافيك. هذا الا كانوا لي سونتر انيغو يعني ما كيتساواوش. اما الا كانوا كيتساواو غنحسبو كلشي بان اي. دابا عندي لي سونتر ما كيتساواوش دونك بالنسبه للمود غادي نحسبها بان اي كوريجي حتى هي. غادي نمشي للجدول نشوف ان اي كوريجي ونشوف اكبر قيمه عندي. اكبر قيمه عندي هي 3 دونك 3 غادي نستعمل ديك السطر اللي فيه 3. ديك السطر اللي فيه 3 هو اللي غادي نستعمل. نشوفو كيفاش. لابون انفيريور دونك غنمشي نشوف لابون انفيريور. ديك السطر عندي المجال فيه 20 30. شكون هي لي انفيريور؟ انفيريور هي 20 و سوبيريور هي 30 دونك 20 هي لابون انفيريور زائد دي واحد هي ان اي كوريجي ديال ديك سطر ناقص سطر اللي قبل منه يعني 3 ناقص 1.67. هذه هي دي واحد هي القيمة ديال ان اي كوريجي ديال ديك سطر اللي حنا كنخدمو به ناقص اللي قبل منه. ودي جوج هي القيمة ديال ان اي كوريجي ديال ديك سطر ناقص اللي موراه ناقص 1.5. دونك دي واحد قلنا هي 3 ناقص اللي قبل منها هي 1.67 مقسومة على دي واحد هي 3 ناقص 1.67 زائد دي جوج قلنا هي 3 ناقص اللي موراها هي 1.5 مضروبة في لابون سوبيريور قلنا هي 30 ولابون انفيريور هي 20 دونك 30 ناقص 20 الكل مضروب في ألف حيت عندي اون ميليي دو درهم. غنحسبو بالماكينة غادي تخرج لي لو مود هي ام زيرو كتساوي لي 24,699.64 درهم. كنقولو بلي 24,699.64 est le salaire le plus fréquent de 130 ouvriers. هو السالير لو بلي فريكون اللي كيتعاود بزاف يعني بزاف د الناس كيتخلصوا ديك المقدار هذاك اللي هو 24,699.64 يعني بزاف د الناس كيتخلصوا ماشي بزاف د الناس يعني كيتعاود. السؤال 5 فيه لي كارتيب قالك كالكولي انتربريتي لي كارتيب. لي كارتيب العلاقة ديالها سيغما كتساوي الجذر ديال سيغما ان اي المجموع ديال ان اي مضروبة في سي اي ناقص اكس بار الكل مربع الكل على ان توتال. نمشيو للجدول غنحسبو ان اي مضروبة في سي اي ناقص اكس بار الكل مربع. بالنسبة للسطر الاولاني غنعملو 20 مضروبة سي اي ديال ديك السطر هي 14 ناقص اكس بار هي اللي خرجناها. بالنسبة لاكس بار كنقسموها على 1000 باش نستعملوها حيت عندي الجدول فيه اون ميلي
وباش يجيونا الارقام شويه صغارين باش نكتبوهم في الجدول. دونك عندي بالنسبه للسطر الاول قلنا كنعملو 20 مضروبه في 14 ناقص اكس بار هي 49.076 الكل مربع. 20 كتبقى مضروبة في 14 ناقص 49.076 مربع. بالنسبة للسطر الثاني كنعملو 30 مضروبة في 25 ناقص اكس بار اللي هي 49.076 مربع. كيف ما انا كاتبه في العلاقة، يعني ان اي كتضرب في سي اي ناقص اكس بار مربع. كنحسبوهم كاملين وفي الاخر كنعملو المجموع ديالهم كيخرج لي 138,309.22. دونك هذه هي السيغما ديال ان اي مضروبه في سي اي ناقص اكس بار مربع. عطاتيني سيغما كتساوي الجذر لكارتيب كيساوي الجذر ديال سيغما ان اي سي اي ناقص اكس بار الكل مربع اللي حسبنا في الجدول. التوتال ديالها هي 138,309.22 مقسومه على ان توتال اللي هي 130 وكلشي مضروب في 1000 حيتاش عندي 1 مليون دو درهم دائما كنضرب في 1000. عطاتيني سيغما لكارتيب كيساوي لي 32,735.44 درهم. بالنسبه للانتربريتاسيون كنقولوا بلي هاد 32,735.44 درهم et l'erreur en moyenne les valeurs de la population s'écartent de plus ou moins 32,735.44 درهم. دونك هو هامش الخطأ اللي لا بوبولاسيون كتحصل على، يا اما باش هو لو موين ديالنا السالير كيكون عندنا بلوس او موا بالنسبه لو موين بلوس او موا هاد لي كارتيب، يعني يا اما زايد على لو موين بهذا المقدار. عندي لي كارت لو موين ديالي هو 49,076.92، يا اما كيكون زايد على هاد القيمه ب 32,735 او لا نقص عليها بهاد القيمه هادي. كنتمنى تكون هاد البارتي مفهومه. ندوزو للبارتي الثاني. بارتي دو شنو كيقول؟ قالك لو tableau suivant indique la répartition d'une population en fonction du montant de ses impôts directs. عندي classe d'imposition en centimes de dirham au pourcentage des ménages. يعني عندي المجالات من 5-35 وعندي ما عنديش ليفيكتيف، عندي البورسونتاج يعني عندي الفريكونس. فهاد البارتي فهاد ليكسيرسيس كنا في ليكسيرسيس الثاني. قالك لو tableau suivant indique la répartition d'une population en fonction du montant de ses impôts directs. يعني عندي الكلاس d'imposition ديال لي زامبو en centimes de dirham وعندي البورسونتاج دي ميناج. في هذا التمرين ما عنديش ليفيكتيف ولكن عندي البورسونتاج يعني عندي الفريكونس. هذا التمرين كيكون مغاير على تمارين اخرين وكيكونوا عنده علاقات ديالو حنا غنبرهنوا عليهم ان شاء الله في هذا الفيديو. كنتمنى يكون مفهوم. دونك غنبداو عندي 35 فريكونس ديال 5%، من 35 65 45%، 65
حتى 135 35%، وعندي من 135 حتى نوحد ب ما معروفاش 15%. قالك déterminer l'extrémité supérieure de la dernière classe sachant que le montant moyen de l'impôt par ménage est de 88.5 en centimes de درهم. يعني كيطلبوا منا اول حاجه في كيستيون الاولاني نحددوا لا بون سوبيريور ديال dernière كلاس المجال الاخراني sachant كون بما ان ولا مهما يكون علما ان لو موين دو لامبو يعني اكس بار كيساوي لي 88.5 en centimes de درهم. دونك كنرسمو اول حاجه الجدول ديالي. عندي اكس بار كتساوي لي هي سيغما ديال ان اي مضروبه في سي اي على ان توتال. هذه هي اللي حنا كنعرف. الا جينا نفرقوا ديك سيغما ان اف سي اي هي ان اي هي ان واحد في سي واحد زائد ان جوج في سي جوج زائد ان ثلاثة في سي ثلاثة شحال ما عندنا في التمرين على ان توتال. الا فرقنا ان توتال على كل وحده تجيني ان واحد في سي واحد على ان توتال زائد ان جوج في سي جوج على ان توتال زائد ان ثلاثة في سي ثلاثة على ان توتال زائد حتى يعني على حسب كل تمرين شحال فيه. ان واحد على ان توتال تعطيني هي فريكونس الاولاني فريكونس واحد مضروبه في سي واحد زائد فريكونس الثاني مضروبه في سي جوج زائد فريكونس الثالث في سي ثلاثة. يعني العلاقه تعطيني اكس بار كتساوي لي هي سيغما ديال الفريكونس ديال اف اي مضروبه في سي اي. بالنسبة للجدول عندي اف اف سي اي. دونك اول حاجة كنحسبو السي اي بالنسبة للكلاس الاولاني هي 35 زائد 5 كتعطيني جوج. بالنسبة للكلاس الثاني 65 زائد 35 على جوج كتعطيني 50. بالنسبة للكلاس الثالث 135 زائد 65 على جوج كتعطيني 100. وبالنسبة للكلاس الاخراني غتعطيني 135 زائد بي على جوج. دونك عندي اكس بار كتساوي سيغما ديال الفريكونس في السي. عندي سيغما اكس بار معطيه لي في كيستيون هي 88.5 كتساوي لي بالنسبه للكلاس الاولاني عندي السي ديالو 20 غادي نضربها في الفريكونس ديالو هي 5%. 0.05 مضروبه في 20 زائد بالنسبه للكلاس الثاني عندي السي اي ديالو هي 50 غنضربها في الفريكونس ديالو 45% زائد 50 مضروبه في 0.45 زائد الكلاس الثالث هي 100 في 35 اللي هي 100 في 0.35 زائد بالنسبه للكلاس الاخراني هي 135 زائد بي على جوج مضروبه في 0.15. دونك غنعملو 88.5 كتساوي لي 135 زائد بي على جوج مضروبه في 0.15 زائد الباقي كلشي نحسبو بالماكينه غادي يعطيني 58.5. ديك 58.5 نديها اتجاه اخر غادي تعطيني 88.5 ناقص 58.5 كتساوي لي 135 زائد بي مضروبة في 0.075. 0.075 هي 0.15 مقسومة على جوج عطاتني 0.075.
88.5 ناقص 58.5 كتعطيني هي 30. كتساوي لي غادي ننشر في اتجاه اخر، غتعطيني 10.125 زائد 0.075 بي، كتساوي لي 30 ناقص 10.125 كتساوي 0.075 بي. دونك باش نعرف بي نجمع لي في اتجاه اخر نقسمو على 0.075 غتعطيني 19.875 مقسوم على 0.075. دونك بي خرجت لي هي 265. دونك المجال الاخراني هو من 135 حتى 265. كنا حددنا بلي بي كتساوي 265. دونك المجال الاخراني هو من 135 حتى 265 اللي خرجتنا. هذا بالنسبه للكيسيون الاول. الكيسيون الثاني قال لك calculer et interpréter le coefficient de variation de la distribution. خصنا نحسبوا le coefficient de la variation. اول حاجه خصنا نحسبوا l'écart type. l'écart type شنو قلنا هي الجذر ديال سيغما ان مضروبه في سي ان ناقص اكس بار الكل مربع الكل على ان توتال، كيف ما عملنا في الاكسرسيس اللي قبل منه. بالنسبه لهاد الاكسرسيس قلنا ما عندنا شي ان عطاتيني كتساوي لي هي الجذر ديال سيغما دي اف اي مضروبه في سي ان ناقص اكس بار الكل مربع. كيفاش غنحسبوها في الجدول؟ بالنسبه للكلاس الاولاني عطاتيني هي اف اي 0.05 مضروبه في سي اي 20 ناقص اكس بار 88.5 مربع كتساوي لي 234.625. الكلاس الثاني اف اي 0.45 مضروبه في سي اي 50 ناقص اكس بار 88.5 الكل مربع كتساوي لي 667.0125. كلاس الثالث بنفس الطريقه اف اي 0.35 مضروبه في سي اي هي 100 ناقص اكس بار 88.5 الكل مربع عطاتيني 46.2875. وكلاس الاخراني هي اف اي 0.15 مضروبه في سي اي هي لابون انفيريور زائد لابون سوبيريور على جوج، يعني 135 زائد 265 على جوج عطاتيني هي 200. دونك غتبقى لي 200 ناقص اكس بار هي 88.5 الكل مربع عتساوي لي 1864.8375. المجموع ديالو كيساوي لي 2812.75. دونك سيغما ديال اف اي l'écart type كيساوي الجذر ديال سيغما اف اي مضروبه في سي ناقص اكس بار الكل مربع اللي حسبنا في الجدول اللي عطاتني 2812.75. دونك l'écart type هو الجذر ديال 2812.75 كتساوي 53.03 اون سنتيم دو درهم. عندي اكس بار كتساوي لي 88.5 اون سنتيم دو درهم. كوفيسيون دو فارياسيون هي l'écart type على اكس بار كتساوي لي هي 53.03 على اكس بار هي 88.5 كتساوي 0.59. خرجت لي كوفيسيون دو فارياسيون اكبر من 0.3.
كنقول بالنسبة للانتربريتاسيون لا بوبيلاسيون ني با هوموجين. بالنسبة للوحدة ديال كوفيسيون دو فارياسيون هي بدون وحدة، حيت كتختزلي ديك 11 سنتيم دو درهم ديال ليكارتيب مع 11 سنتيم دو درهم ديال اكس بار، كتبقى لي كوفيسيون دو فارياسيون بدون وحدة. وكنكونو سالينا ليكزامان ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف ديال 2020 بالنسبة لي جروب ا اي سي. كنتمنى يكونوا لي دو بارتي مفهومين وواضحين. لا يوفقكم في لي زيكزامان ديالكم، وكنتمنى التوفيق لجميع الطلبة، ونسألكم الدعاء.